اختي شفت حنا ها la réunion اللي قلت لكم اختي، عندنا اول voiture غناخذوها انا وكنيزه ديال الخدمه. اوه ما تسولونيش اش من الخدمه، ما تسولونيش اش من الخدمه. قولي لي مبروك، قولي كنزه مبروك، مبروك اختي علينا، مبروك علينا اختي. motiver كم نوضوا تخدموا وتحركوا سميتو. كاينه ولا ما كايناش؟ انا بالعكس عجبني في ها؟ والله الا اش كنا قلنا داك النهار فاش قلت لك بزاف ديال الناس، فاش كنت قلت لهم على سميتو ديالهم، زعما غدا كتبوا لي شنو غديروا ال programme ديالهم. ال programme ديالهم. بزاف ديال البنات صيفطوا لي بحال اليوم بحال غدا، ماشي بزاف mais bon كاين بحال اليوم بحال غدا. صاحبتي تحركي وشتي والله العظيم الا فاش كتكوني خدامه شتي غير بسيط، خدمي غير من دارك، غير شنو كتحبي ديري. والله انستغرام وداكشي زعما توني با سهل كلشي. شوفي كيقلوا مشاكلك في دارك، ما كتبقايش م focusée على راجلك، كتخيدي وكتحسي راسك عندك قيمه، كتحسي راسك عندك قيمه. هما حتى الناس اللي في الدار مساكن عندهم قيمة مع وليداتهم وداكشي، ولكن كتحس براسك بحال قلتي كتفتخر وتنفتخر زعما كنفتخر براسي زعما. شوفي راه فاش كتنجزي غير حاجة، شوفي راه حتى الناس اللي في الدار راه غير فاش كطيب غدا زوين وكتسميتو وهذا. عرفتي اليوم وتخيلوها في خدمة وكيدخلك قريضا، سمحي لي احساس اخر، احساس اخر. سولو كنز اختي، سولو كنز. ترونو ديال شارع القدس، واحد البنات غزالات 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 ما كتبانيش ياكي. شوفوا هاد الفنه، واحد الفنه راها اللور، لا يخطيكم. كنتو بغيتو تاخذوا شي voiture غيديروا لكم ثمن زوين وال service الله يعطيهم الصحه، الله يعطيكم الصحة كبيده ديالي، لا يخطيك.